ازيكم عاملين ايه؟ انا ايزيس، اهلا بيكم انتوا اول مره تشوفوني، واهلا بيكم برضه انتوا دايما بتشوفوني. انا في الفيديو ده جمعت لكم كل المنتجات اللي انتوا ممكن تدخلوا بيها سنه 2025. جايه كده من خلاصه الحاجات اللي انا اشتريتها في 2024، والحاجات دي كلها هي ارخص حاجه في كل حاجه. الشروط بتاعت الحاجات اللي انا اخترتها تكون فعالة، تكون سعرها رخيص وسهل انها تشتريها، وعلى قدر الامكان انها تكون منتجات مصرية. فلو انتي مهتمة شوفي الفيديو للاخر ويلا بينا نبتدي. خليني ابدأ معاكم بارخص بودي سبلاش وارخص مخمرية ممكن تشتروهم، ومش بس اللي هو رخاص، لا هم كمان كواليتي تحفة. دول عايزه اقول لكم ان انا عندي روايح كتير قوي من السبلاش ده، ويعني انا اللي هو من كتر ما هم حلوين انا مش عارفه اقول لكم هو انهي ريحه عجبتني فيهم. السبلاش ده سعره 100 جنيه بس، دلوقتي ما بقاش فيه بودي سبلاش ب 100 جنيه ويكون بالكواليتي دي وبالروائح المميزه دي. عايزه اقول لكم ان هو روايحه كلها روايح حاجات انا جربتها من باث اند بودي ويكس قبل كده، وجربتها من مكان يعني اماكن بتعمل حاجات غاليه اصلا. بس انا اكتر ريحه عجبتني هي الريحه بتاعه الفانيليا، لان انا من الناس اللي بتميل قوي لروائح الفانيليا. في كمان المخمريه دي على روايح الفواكه كده. هسيب لكم لينك البيج اللي انا اخدتهم من عندها، هي موجوده تقريبا على انستجرام وعلى فيسبوك وكده. هبسيب لكم لينك البيج لو انتوا عايزين تشتروها، لان بجد بجد هم يستاهلوا، واوعدكم ان انتوا هتشتروها وهتنبسطوا. الحاجه بقى اللي بعد كده، لو انتي عايزه بادز تكون مصريه وكويسه وتحفه وكل حاجه فيها حلوه، هي البادز دي اللي هي الجيرل باور بتاعت مولبت. وعايزه اقول لكم ان مولبت في العادي هي غاليه، انا بحس انها اغلى من معظم انواع البادز الموجوده، بس دي فعلا كانت حلوه. يمكن شويه لو في ايام لو انت مثلا عندك الفلو عالي قوي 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 ممكن تحسي ان انت محتاجه تغيريها كل شويه، بس عايزه اقول لكم ان هي الميزه انها ناعمه جدا، ما بتعملش اي التهابات، وبصراحه من الحاجات اللي انا حبيتها السنه دي. لو انت من الناس اللي عندك حبوب وعايزه فعلا غسول طبي سعره يعتبر كويس جدا، كميته كمان حلوه قوي وفعال، جربوا الغسول ده. اسمه كلير سيل تقريبا. الغسول ده حلو جدا جدا، وعايزه اقول لكم بجد لو انتوا فعلا بتعانوا من الحبوب سواء في بشرتكم او في جسمكم، الغسول ده اوعدكم ان انتوا هتنبسطوا بيه. بينظف البشره حلو قوي وبيطهر البكتيريا، وكمان مش بينشف البشره، فينفع للناس اللي بشرتها مختلطه مايله للدهنيه او مختلطه مايله للجفاف او دهنيه فيها حبوب او حتى معرضه للحبوب. من ارخص بقى شفرات ازاله شعر الوش بتاعت كوين، عايزه اقول لكم يا جماعه انها سعرها 100 جنيه وفيها 3 وبتقعد كتير جدا، والشفره حاده هي ممكن تعور فخدوا بالكم. بس عايزه اقول لكم انها بجد بتنعم الشعر، يعني بتنعم وشكوا جدا وبتشيل الشعر الاقرب حاجه هي تقدر توصل لها. فهي مختلفه في ايه بقى، ان انت ممكن تقعدي يومين او 3 على ما تبداي تحسي ان الشعر ابتدى يطلع تاني، لان احنا زي ما احنا فاهمين الشيفنج ما بيشيلش الشعر من الجذور، فبالتالي الشعر بيطلع اسرع. بس اوعدكم ان انتوا لو اشتريتوا دي هتنبسطوا. اهم حاجه ناخد بالنا واحنا بنستخدمها عشان ما نتعورش. من الحاجات اللي انا حبيتها قوي قوي برضو بتاعت كوين اللي هي الشفرات دي، بتلف بطريقه كويسه. الشفرات بتاعتها فيها 5 حاده بطريقه ما بتعورش. الميزه فيها انها بتعرف انها تتحرك، بصراحه حلوه جدا، وبتقدري تستخدميها اكتر من مره، مش بتصدي بسرعه. اهم حاجه بس تشيليها بطريقه كويسه، انك بعد ما تخلصي تعقميها وبعد كده تشيليها بره الحمام. والجراب بتاعها ده خطير لانه بيحافظ عليها، يعني بصوا هي متقفله من كل حته، فبالتالي صعب تصدي بسرعه، بس سايبين لها فتحات تهويه علشان تتهوى وتنشف، وده بيبقى شكلها. وبصوا هي بتحسوا انها هتتكسر بس هي مش كده، وبتبقى ايه سهله ان انت تعرفي توصلي لكل الاماكن ومناسبه لكل حته في الجسم. فبصراحه انصحكم جدا ان انتوا تجربوها، لان دي من احلى الحاجات اللي هتدخلوا بيها سنه 25. بعد كده بقى ارخص ليب بالم اقدر اقول انها ممكن تعالج كمان الشفايف بتاعت بريتي وومن دي. تحفه، دي كلمه قليله عليها، واكيد باين من ان انا مخلصاها ازاي انها حلوه. عايزه اقول لكم انها مع الاستخدام هتلاقوا لو انتوا عندكم تشوهات في الشفايف هتبتدي تتعالج، حتى لو كانت بطيئه شويه، ولكن سعرها كان 30 جنيه بتقعد مده طويله بشكل مش طبيعي. ف تحفه تحفه، ومن الحاجات اللي انا انصحكم جدا تجربوها. الحاجه اللي بعد كده لو بتدوري على لوشن يديكي ريحه حلوه وترطيب تحفه وفي نفس الوقت سعره كويس، جربوا بتوع كيران مور. في ناس بتأفور ان هي ريحتها بقى فظيعه وبتقعد ومش عارف ايه، هي ريحتها حلوه وبتقعد، بس ما بتقعدش اللي هو بالافوره اللي الناس بتقولها، ولكن ستيل بيقعد. تحفه، وسعره كان مش عارفه تقريبا 60 جنيه، وساعات كمان ممكن تلاقوه باقل من كده، فلازم تجربوه لو عايزين لوشن
رخيص. لو انتوا عايزين مزيل عرق رخيص، وانا كنت عامله لكم فيديو كامل على كل انواع مزيلات العرق، ابقوا شوفوه، بس ده ارخص واحد ويعتبر اكتر حاجه فعاله، بس هو عايز حد ما عندوش فرط تعرق. يعني بتاع ايفا ده هو عباره عن كريم كده وبيقعد كتير جدا جدا، بتحطوه على الاندر ارم، مش بيغمقها ومش بيفتحها، ولكن بيحمي من التعرق. حلو جدا في الشتاء. في الصيف ممكن تحسي انك محتاجه حاجه تانية، ولكن لو انت ما بتعرقيش قوي هيبقى كويس معاكي. الحاجه اللي بعد كده، لو عايزه هاند كريم سهل قوي تحطيه في الشنطه وريحته تحفه وكل حاجه فيه حلوه، هاتي بتاع كيران مور ده. هو مش علاجي ولكن ككريم كده يتحط في الشنطه، هو حلو جدا وكان سعره تقريبا 30 جنيه، فبصراحه عجبني وارشحه لكم قوي. الحاجه اللي بعد كده، لو انت عايزه مرطب لبشرتك، هاتي بتاع نيك ستريتش بانثينول. وده الميزه فيه انه مش بس ينفع للوش، ينفع كمان للجسم في المناطق الحساسه. هو تقيل شويه، مناسب للناس اللي يعني لكل انواع البشره ما عدا الناس اللي بشرتها دهنيه. هنقول للناس اللي بشرتها دهنيه تستخدم ايه، ولكن لو انت دهنيه وبتقلبي جافه في الشتاء او ما بتشربيش ميه كتير، ممكن تجربيه ككريم طبي وككريم مرطب. هو حلو وكان سعره 40 جنيه، فكان من الحاجات التحفه اللي انا ارشحها لكم قوي. الحاجه اللي بعد كده، لو بتدوري على سيرم هايلورونيك اسيد رخيص، ده من بيوريتي، سعره اقل من 150 جنيه وحلو جدا جدا. كل شويه حد يقعد يسالني احنا مش لاقيين ومش عارف ايه. هم ليهم بيج على فكره على انستجرام وليهم الويب سايت بتاعهم، هسيب لكم اسماء كل حاجه فيبقوا روحوا شوفوه. فده يا جماعه ارشحه لكم جدا، حلو تستخدميه على الشفايف، حلو للايدين، حلو للبشره، سعره رخيص، كميته كويسه، تحفه. الحاجه اللي بعد كده، لو انت واحده بتدوري على كريم فيه ريتينول وانت لسه مبتدئه في الريتينول، هاتي بتاع انفينيتي عشان هو بجد تحفه. لو انت سنك خلاص كسر ال 25 هاتيه، ولسه عارفه ان بشرتك حساسه ولسه اول مره تتعرضي للريتينول، هاتيه، بيرطب حلو، نسبه الريتينول فيه كويسه، مش بتحسس البشره، تحفه، وكان سعره 300 جنيه. وده يعتبر سعر كويس على ماده الريتينول لما تيجي في كريم زي كده تقدري تستخدميه بالليل. وطبعا تاني يوم الصبح بنستخدم معاه الصن بلوك بتاعنا. اكتر مزيل طلاء اظافر تحفه جربته السنه دي ومخلصه منه علب، بتاع ايفا، سعره حلو، مش بينشف الضوافر، ودي اهم حاجه، لان معظم الحاجات الرخيصه بتنشف الضوافر. فانا ايه الفايده ان انا اشتري حاجه رخيصه قوي الاقي نفسي ضوافري نشفت وعماله بصرف تاني علشان ارطبها واعالجها؟ فده ارشحه لكم جدا. الحاجه اللي بعد كده، احلى شامبو وارخص شامبو هو بتاع بليس، لان كان سعره 60 جنيه، كميته كويسه جدا، ما بينشفش الشعر وفي نفس الوقت بينضفه كويس، ما فيهوش مواد مضره للشعر. فده كمان من الحاجات اللي عايزاكم تدخلوا بيها سنه 2025. لو انتوا بشرتكم دهنيه او حتى اي نوع بشره ومحتاجين فيتامين سي يكون رخيص ويقعد معاكم كتير، جربوا بتاع بوبانا اللي هو المارين كولاجين. ده عباره عن مرطب جل، هينفع معاكي لو بشرتك دهنيه، في نفس الوقت تقدروا تستخدموه كسيرم وبعد كده تحطوا فوقيه الكريم المرطب بتاعكم. هو جل خفيف، ترطيبه حلو، بيلزق سيكه، ولكن هو حجمه كبير جدا جدا. تقدري تعتمدي عليه لو انت عايزه تفتيح، ممكن كمان تستخدموه على جسمكم لانه كميته كبيره جدا. فبصراحه يعتبر من ارخص الحاجات اللي تقدروا تستخدموها. الحاجة اللي بعد كده، وده خطير من الاكتشافات بتاعتي السنة دي، هو اللافيرا اسمه ايه، هيدرو كيراتين. ده 900 ملي، ف اولموست كيلو، فده حلو قوي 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 للشعر. هو حمام كريم للشعر، حلو لتسليك الشعر وحلو لترطيب الشعر، كماسك كمان خطير خطير خطير. تستخدميه بعد الشامبو بتاعك، انا متاكده ان هو هيعجبك. كان بالحجم ده كله وكان سعره اقل من 50 جنيه، فبصراحه بالنسبه لي كان من اكتشافاتي السنه دي. الحاجه اللي بعد كده، طبعا طالع موضه الحاجات الكوريه والاسنس والكلام ده كله والتونرز وبتاع، فلو انت مش في مقدرتك تشتري حاجه غاليه، هاتي الاسنس بتاع دكتور راشيل اللي بالفيتامين سي. هو مش اكتر حاجه قويه في الدنيا، بس هو الميزه فيه انه ينفع تستخدميه صبح وليل، مناسب لو انت مبتدئه في الفيتامين سي لكل انواع البشره حرفيا، حلو جدا جدا. وانا بصراحه بحب استخدمه، ودي على فكره تاني علبه معايا، وتقدري تستخدميه في روتين التفتيح بتاعك، هيبقى كويس. وميزه ان هو مفيش منه تقليد، يعني هو سعره اقل من 200 جنيه ومفيش منه تقليد، فانت هتجيبه وانت مريحه دماغك. الحاجه اللي بعد كده، وهو الهاند ووش ده من دكتور كلين. لو انت من الناس اللي بتعاني حرفيا من ان ايديكي على طول ناشفه وبتنشف وبتعمل قشور، ده كويس قوي. ده غسول للايدين، بتنضفي بيه ايدك، بيحمي فعلا من البكتيريا، يعني مش بيحمي بس، اللي هو بينضف ايدك لو فيها بكتيريا. في نفس الوقت سعره كان 30 جنيه، في منه حجمه اكبر بسعر اغلى. هو بس ريحته مش حلوه، ولكن هو تحفه.
لو عايزين بقى حاجه فيها يوريا وريحتها حلوه وترطب وما فيهوش ولا غلطه، لازم تجربوا الميلانو كول ده. تحفه، ده كلمه قليله عليه، تحفه للمناطق الحساسه. لو بتعاني من جلد الوزه كوقايه او علاج هاتيه. الميزه بقى انه مش مجرد بس ان هو فيه مواد تحفه اساسا زي الجليسرين والفيتامين اي واليوريا، لا هو كمان ريحته حلوه، فهتحسي انك مبسوطه. تستخدميه على المناطق اللي فيها جفاف كمان شديد، سواء ايديكي او رجليكي والركب والاكواع. خطير وارشحه لكم. لو انت بقى عايزه تشتري دهان لشعرك تستخدميه كزيت او تستخدميه كسيرم وفي نفس الوقت مش عايزه تصرفي كتير، ده ارخص حاجه هو الالويفا بتاع الارجان او اي زيت من عند الويفا. عامه ما بنصحش ان احنا نحطه على الفروه تماما، لا بنستخدمه كدهان او كسيرم كده اللي هو نحط على ايدينا ونمشي على شعرنا بس كده، فكان لطيف. لو انت بقى عايزه غسول كويس بجد يعني هاتوا بتاع الترا فير. الترا فير كويس جدا وبينظف البشره حلو من غير ما ينشفها. يمكن لو انت بشرتك دهنيه قوي ممكن تستخدميه كدبل كلينزر اللي هو مرتين. تحفه وفظيع وسعره رخيص، كميته كمان كويسه قوي، فارشحه لكم. هو ريحته بس هي اللي وحشه. لو عايزه بقى حاجه ترطب ضوافرك، نيل سيرم بيوريتي تحفه ب 120 جنيه وكميته كبيره جدا، وده يعتبر اكبر كميه هتلاقيها في انواع النيل سيرمز. فده بصراحه حلو جدا وبيرطب كده الكيوتيكلز او كمان لو عندك زوايد جلديه، وبيرطب الضوافر. حلو قوي قوي انك تستخدميه للترطيب، وكنت عامله لكم فيديو كامل بتكلم فيه ازاي نتعامل مع ايدينا في الشتاء. ولو عايزين بقى تستخدموا حاجه يعني ريتينول، انتوا متعودين على الريتينول، بشرتكم متعوده على التقشير، هاتوا الاكراتين. انا اللي بستخدمه التركيز النص، وده مش بنصح بيه غير للناس اللي هي اتعودت خلاص على الريتينول، اتعودت على الفيتامين اي عموما تبدا تستخدمه. هنعمل له فيديو كامل. ولكن يا جماعه لو عايزين حاجه فعاله بجد، بس طبعا بتاخد وقت لان الريتينول نتيجته ما بتظهرش في الشباب، هتعرفي قيمته لما توصلي تعدي بقى السن ال 30 وال 40 والكلام ده كله، هتعرفي قيمته، مش هتعرفي قيمته دلوقتي. الحاجه اللي بعد كده طبعا ستارك يا جماعه، ارخص سكراب في الدنيا، مش هتكلم عنه كتير لان اتكلمت كتير قوي عليه. وارخص شاور جل بالحجم ده 45 جنيه، ريحه حلوه، ترطيب حلو، تحفه، بتاع دش وموجود في كل حته. وارخص سان سكرين سان اوت بتاع ماي واي، ممكن يكون التكستشر بتاعته مش احلى حاجه، ولكن استخدميه لو حسيتي ان هو بينشف شويه، استخدميه مع مرطب هيبقى كويس. بس ده ارخص حاجه ممكن اقول لكم عليها، وينفع للايد كمان عشان لو انتوا خارجين. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه، واستنوني في الفيديوز الجايه. باي باي.